السلام عليكم الخوت، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد وقصة جديدة. نتمنى الدراري هاد القصة تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم الدراري قصة زوينة، قصة ديال امين. امين عيطراو ليه شي بلانات اللي خطيرين بزاف، une fois تسمعهم تصدم، يقدر يهرب ليك كاع. امين واحد الدري عنده 17 عام، كانوا طراو ليه واحد الاحداث اللي خطيرين بزاف. كان مشى عند خالته الفاس، وديك الدار اللي مشى ليها كانت عندها مواليه ومسكونه، واي واحد كان جو ما دايرش يقينو في الله ولا بحال هكا كيطراو ليه شي بلانات اللي خطيرين بزاف. وامين كان شاف شي حوايج اللي تصدم وكان شوية كان يفروح. نبداو القصة على بركة الله. امين عنده 17 عام، عايش في واحد المدينة صغيرة. جا الصيف وقرر باش يسافر، غيسافر غيمشي للفاس. صافي جمع حويجاتو، صافي خدا طاكسي وقصد نيشان direct la gare. وصل la gare بار، صافي امين بقى في الدار، بقى جالس بحال هكا، مرة يدور هك مرة كدا، بقى في الدار. صافي لحقت العشية وهو يبغي يطلع السطح، وداك ولد خالته مجوج بنت عمته، كانوا باقي يلاه تزوجوا مؤخرا، كانوا طلعوا للسطح ومريحين في واحد القنيطه. صافي طلع امين ويبان ليه، صافي رواهم تما مريحين كدا شادين ستون بجوجهم. صافي باش يخسر عليهم وهبط بحالو. صافي بات امين، صافي تعشاو، صافي نعسو. صافي امين نعس، بقى كيسكرولي شوية في التليفون عاد نعس. نعاس امين وينوض الصباح. ناض الصباح، ناض على الغويط، كيسمع الغويط والهيلاله في الدار. اوه شنو واقع؟ ناض معمش، باقي الله حال العينين، ناض معمش. ناض امين صافي ويشوف هذيك بنت عمتو هذيك كتغوت بالجهد، كتغوت وكتضرب في راسها ومشعكه وكتنتف في راسها وكدير شي حوايج اللي خطيرين بزاف. ما فهم والو امين، اوه شنو وقع ليها؟ وهما العائلة كاملين كيشدو فيها، كاين اللي كيشدها من يدها، كل واحد من كيشدها، والو ما قدروش. تزاد تبارك الله واحد الصحة في شكل، واحد القوة اللي ولات عندها بزاف، ما فهموا والو. بالدراع باش قدروا يثبتوها في الارض، وغوتوا على واحد الراقي تما، غوتوا على داك الراقي. صافي بقى كيقرا عليها في القران، بقى كيقرا عليها، قال لهم البنت راه مقيوسه وراه تخطات شي حاجة. صافي دار لها الرقية تهدنا شوية. صافي داز هذاك النهار عادي عاد امين، ولكن داكشي اللي شاف عمرو شافو ولا عمرو تخيل يشوفو. صافي امين صافي يبقى مع داك ولد خالته ويخرج مويه، خرجوا ضربوا دوره كدا رجعوا. صافي امين لحد الليل عاوتاني عينعس امين. صباح عاوتاني عيفيق على ديك البنت عاوتاني كتغوت، بنت عمو كتغوت بالجهد، كتغوت عاوتاني. وراجلها كان مشى للخدمة، وتا الدار كانت خاوية، كلشي كان بنات خالته كلشي خرج يخدم، وتا راجل خالته خرج يخدم، ما بقى حتى واحد في الدار الا هو وجداتو. هو ما فهم والو كيدير ليها، بقى كيشوف فيها وهي كتغوت وكذا فيها، وبقات كدور ليه في راسو واش يهرب وصافي يجمع حويجات ويرجع في حالته منين جا. صافي بقات كدور ليه شوية، قالك لا هادي مفتو، كضرب في راسها بالدراع. جاب الله راجلها، كتفكر باللي تقدر الدار تكون خاصة شي حاجة ويقول صافي نمشي نضرب شي دوره في الدار. و une fois جا لقاها مرونة، لقاها مرتو كتغوت، عاد قدروا يتحكموا فيها هو داك مو امين. صافي وغوتوا لواحد الراقي وصافي بقى كيقرا عليها. صافي تتهدنت، وعطاهم واحد الماء فيه كان قاري فيه القران، قال لها انت هذا كل مرة تشرب منه شوية، وقت ما تبغي تشرب عطاها تشرب من هذا الماء. صافي ومشى داك الراقي. صافي امين ما فهم والو، امين هادشي اللي كيشوف ما عمرو ما شافو. صافي امين لحقت، صافي لحق الليل دخل ينعس متكيك بحال هكا شوية، كيحس بجوج مشاش، واحد هنايا وواحد هنايا، كيحس بصدرو ثقيل، كيطول ما كيلقى والو. اوه اش هادشي؟ فهم والو امين، شنو هادشي اللي كيطرا ليا؟ ما الله اعلم. صافي كل مرة كيحس بالاخر كيقيطول والو، ما كيلقى والو. صافي داز هذاك النهار بالدراع باش نعس. النهار الاخر عاوتاني غيجي نعس عيطرا ليه بحال هكاك، ولكن هاد المرة عيطرا ليه كثار من هكاك، غيكون ناعس متكي حتى يحس بشي واحد جرو واحد المسافة بعيدة. صافي تما ناض امين طاج ما فهم والو. صافي. بقى مبهوط، ما فهم حتى لعبو وتصدم وجاتو واحد الخلعة في شكل، كان غيهرب ليه، كان قلبو قريب يسكت. صافي امين عادي، صافي كان غيهرب، كان شوية كان غيخرج من هذاك البيت ويهرب. صافي شوية بقى في هذاك البيت حتى واحد شوية كتبان ليه واحد الطوبه دايزه، وديك الطوبه ماشي دايزه مجد، غدا دقه دقه بشوية. صافي بقى كيشوف فيها امين، واحد اللحظة حتى هي بقات كتشوف فيه، هزت رجليها بحال هكا وبقات كتشوف فيه، وبقات كتشوف فيه وهي كتشوف فيه، هي تقول لي واش شوف فمك. امين بقى مصدوم، ناض كيجري، ناض بعيد، مع كان هذيك العشية، كانت هذيك الساعة شي 6 ولا 7، كان كازار راسو، ناض كيجري خرج من هذاك البيت، خرج وكيغوت وكينهج، قال لي كينهج، قال لي راه لقيت طوبة وراه عايرتني، راه قالت لي شوف فمك. صافي كلشي ما فهم والو، اش كيقول هذا، اش كيخربق، مالو، اش كيقول. هذيك الساعة عرفوا باللي راه كيطرا له شي بلانات. هذيك الساعة عاودوا ليه، قالوا ليه باللي راه هاد الدار راه مسكونة وراه ما كتاديش مواليه، ما كتاديش مواليه اللي ساكنين فيها، ما كتاديناش حنا العائلة، كتادي من غير البراني. الا كنتي براني كتادى ولا كطرا لك، ما كنتيش طايق في الله وما كانش عندك اليقين في الله بزاف كبير. صافي امين صافي قرب شي يمشي بحالو. صافي قال لهم قولوا لي من الاول علاش مخليني عايش انا هادشي، واش شي محمرني باش شفتوك صح نتسطى. امين صافي بغى يهرب ليه. صافي امين شنو غيدير؟ صافي عيط سكرتو، غيقول لي صافي دابا انا غادي بحالي دابا. هذيك الساعة كانت شي 8 ديال الليل بحال هكاك. امين شكيرتو ضربها على ظهرو وصافي خرج، قال لهم صافي غنمشي انا، ما نزيدهاش هنايا والله لا زدت في هاد الدار. قال لي ولد خالتو، قال لي لا حبس حبس لبس حوايجي ونوصلك la gare. قال لي والله اللي ما كنشوفهمش في اي لحظة تقدر تجيك شي ضربه خطيرة ونتفروح. قال لي اللهم هادوك ولا هادو اللي ما كيتشافوش. غادي امين غادي طن بقات ليه شي ساعة على la gare باش يوصل la gare. وصل لواحد البلاصة اللي ضروري خصو يدوز من تما، يدوز la gare واحد الطريق، وديك الطريق يطلع شنو عندك. قال لي امين بقى كيشوف فيه وتصدم، وبقى فيه هذيك الخلعة مصدوم، لونو تخطف ما بقى فاهم والو، مصدوم امين. هذاك خونا شفق عليه، هذاك خونا اللي جبد عليه المسطره، قال لي مالك اخويا واش طرا عليك؟ صافي درق هذيك المسطره كذا، قال لي خويا اش طرا عليك وكذا، شنو وقع عليك؟ صافي عاود لي امين l'histoire باختصار. صافي قال لي صافي اخويا انا والله تنزيدك بالله. صافي زيدو تصور معايا غادي معاه في هذيك الطريق اللي جنب المقبرة وغاديين، وكل مرة كينوض واحد اما كيتنو ناس، اما مقرقب، اما ضارب المعجون ولا ضارب مبربق، كينوض كيقول لي كيقول لي لا عريح. هذاك خونا اللي معاه كيقول لي صافي عريح على حسابي هذا. بقى غادي كل مرة كينوض عندهم واحد، اما مبربق اما ضارب سكرين، كل مرة واحد. صافي توصلوا la gare، وصلوا la gare. امين كان عنده داك التليفون الجوار، ديك الساعة كان الجوار شي حاجة في ديك الوقت، كان عنده الجوار وكانت عنده 300 درهم جيبو. صافي قال لي حتى وصلتيني وكذا، قال لي والله درتي معايا هاد الستون هذا بشكل، درتي معايا هاد le geste ما نساش ليك اخويا وكذا. صافي جبد هذاك التليفون وعطاه ليه، صافي عطاه ليه وقال لي شكرا واسمح لي يا خويا. صافي امين ركب في ال train ورجع بحالاتو، رجع لدارو، قال صافي راه رجع لدارنا راه ما يوقع ليا والو، صافي داكشي اللي هي راه ما يتبعنيش. امين وخا يرجع لدارهم غيتبعوا هذاكشي، غيتبعوا من هذيك الدار الملعونة، غيتبعوا لدارهم، وغيولي يشوف كوابيس واحلام، وما يبقاش يشوف نعمه النوم، ما يبقاش ينعس. une fois كينعس اما كيحلم بالكلاب تابعينو ولا كيحلم بشي كوابيس اللي خطيرة، مابقاش قاد ينعس مرة. هذيك كيبغي ينعس كيشوف شي حوايج اللي خطيرة بزاف. امين غيدير واحد ال plan اللي زوين، اي فهمتي، عيطرا ليه واحد ال plan اللي زوين ولكن خايف في نفس الوقت. غيتبلا امين وغيتبلا بالكارو، غيولي يدير كلشي. امين قبل ما يتبلا كان ضروري une fois يبغي ينعس ضروري يعنق باه ولا يعنق مو، ضروري. قال كنحس بشي حاجة معنقاني، ضروري خصو يعنق مو، واخا كانت عنده 17 عام كيعنق مو غادي ينعس ديما ولا باه ضروري. صافي تا ولا امين كيدير واحد ال plan، صافي تبلا امين ولا كيضرب البربوقه، وراك عارف باقي صغير وكيتبربق. صافي شنو ولا كيدير قبل ما ينعس؟ واحد النهار جا قبل ما ينعس كان مبربق شوية، كان ضارب البربوقه، جا وعنده واحد الجوية فاتخو، يلاه كان كيفتخو فتخو دفع فيه حشيشه مزيان، صافي قاد الجوين ديالو وحطو، وكان عنده واحد الكويفي شربها ويضرب هذاك الجوان. اول مرة ينعس، اول مرة امين ينعس راسو، ضرب هذاك الجوان كملو. صافي صمك الدماغ نعس. امين جاتو من الجنات والناس. اواه هذا قالب زوين. قال لك كيفاش ال plan؟ قال لك انا صافي نولي ديما نصمك الدماغ هاد الناس. وعياو مع والدي قبل باش يمشي عند شي راقي ويحيد منه داكشي اللي فيه ولا داك المس اللي فيه، ولكن صافي ولا عاد كيتبربق. une fois كيتبربق عاد كينعس ديما، ضروري ضروري خصو joint عاد باش ينعس. صافي امين ديما كيتبربق وعاد كينعس. امين هنا كتكون سالات القصة ديال امين اللي قصة خطيرة بزاف وفيها احداث مشوقة. انا بعدا كنستمتعت بها وانا كنرويها لكم. نتمنى الدراري تخليو واحد like فضلا وليس امرا وتبارطاجيو القصة مع صحابكم. امين حاليا سولتو، امين دابا عنده شي 25 عام، سولتو قلت ليه واش تقدر تمشي لهاديك الدار حاليا اللي كان فيها شي فرح ولا قرح ولا اي حاجة؟ قال لي والله لا مشيت ليها بالله، هذيك الدار اللي ما عمرني ما نقدر نحط فيها رجلي، واخا دابا واخا كبرت ف l'âge وكذا، حيت طراو ليا فيها شي احداث اللي كان غيهرب ليا وكنت نقدر كنت نتسطى في هذيك الوقيته. جاب الله كنت كنعرف شنو كندير وصافي.